ستاد كاع تزاير، تقول راك تلعب في 5 juillet، سوسة هذاك كاع تاوانا، تحكمها يرفدوك. والماتش تاع المروك ما نقولكش، خلاص الجزائر فرغت شوارع معمرة. هذاك الماتش قلت شغل هذيك Coupe d'Afrique شغل كانت تاعنا، راحت لنا. انا pour moi هذيك la Coupe d'Afrique راحت لنا، لان بالك meilleur match تاعنا اللي درناه contre المغرب sur le plan individuel و collectif، درنا ماتش هايل، ولكن في la prolongation شغل رماو علينا. كان المبارد. تركيز. 30 secondes، شفيت تدخل زياني دار un contrôle orienté، خرج touche، كان حيصفر l'arbitre، داروا touche، موحى راح centre، شما خرمها لداخل، تقول كش واحد رمى علينا بيدون تاع la glace. ماشي شفنا، خلاص كنا نشوفوا روحنا في demi-finale، وشفت المغرب ربحت مالي 4، يعني في demi-finale راحوا la finale. كان طريق مفتوح يعني. كان طريق مفتوح يعني، وتونس هي اللي فازت بالنهائي. بالنهائي، وكان عندهم على كل حال كان عندهم فريق جيد، ولكن كنا نروحوا ال finale، يعني اضعف شيء نروحوا ال finale، بعد ما كنا ال maillon faible، احنا اللي ما حش نجوزو كاع، ولكن تبقى ذكرى جميله الحق.